اليوم غادي نشوفوا واحد من زملاء العمل ديالكم اللي عندهم بصمة قوية كتنقل في كل مكان. في لوطيل ما كايناش النظافة غير في الغرف فقط، كاينه حتى في الاماكن العامه، في la réception، les ascenseurs، les restaurants، كلها خاصها تبقى في اعلى مستوى من النظافة والراحه. هنا فين كيدخل الدور ديال l'équipier ولا l'équipière، هو ولا هي اللي كيتنقلوا طوال اليوم، كيتابعوا الحالة ديال الفضاءات، كينظفوا، كيبدلوا، كيهيئوا الجو باش يبقى الضيف مرتاح في كل لحظه. الخدمة ديالو ولا ديالها ما كتساليش، كتلعب على التفاصيل وكتطلب حضور مستمر وانتباه عالي. واخا ما كيبقاش في مكان واحد، ولكن البصمة ديالو ولا ديالها كتنتشر في كل مكان. الله يعاونهم.